يا اخي شلون بتبعت الصبي لاخر الحارة وكلها زعران وسرسجيه وقليله ادب؟ دير بالك على اخوك يا اخي. لك يا اخي، يا اخي فهمني، الله يرضى عليك. ما بصير هذا الشيء يا اخي، والله ما ليكو بصير. قدامك الصبي. لا صلي ما على تروح. النبي. اللهم يا صل على شباب، النبي. يا شباب، مالكم يا شباب؟ صوتكم عالي بس. انت مين لو حضرتك؟ في مشكلة بينكم قولوا لي وانا احلوها. حبيبي، هي مشاكل عائلية. انت شو دخلك؟ شو دخلك؟ يا عم انا سمعتكم اخي بتتخانقوا مع نحن بعض. الشوام هيك بنحب مشاكل عائلية. انت مصري من الشام، من القاهره، والنعم منك. خليك بحالك، روح عمو روح. شايفين كده يعني؟ يا عمي طيب اتركنا. طيب ماشي. ابعته للزعيم. انت لا بقى تبعت يا أخي الزعيم بخاف يا أخي، عليه. والله بخاف عليه اكثر منك. لا تحط لا راسك تحط راسك براسي، انا براسي. مجنون. تشوفكم يا خويي، تشوفي. وشاهد شاهدا من اهلها. انت لا شامي؟ تموت صوتك واصل المشكلة للعالم. شو بكون؟ انت شامي؟ ليه شامي؟ هذا البني ادم بعت الزعيم لاخر الحارة وانا بخاف عليه. ايه ولي؟ انا بعته. لك ما لك في أنا روقنا. بعته. لا، لا. روقنا يا لا. شباب، لك روقونا. اللي بيعرف بيعرف واللي ما بيعرف كيف عدا. ايه شوفي، روقونا. لك يا بوشني ربا، لك دخيل قلبها. هلا باخذكم على بوز البكداش بتعملكم شيء على كيف كيفك، على كيف كيفك معلم. هيك تروقوا ونشوف هالمشكلة بنخلصها. شو هو بكون؟ نفسه المصري. انا شو؟ الله يخليك.